السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. البنات كيف دايرات؟ كلشي بخير والحمد لله. كي دايرين مع البرد؟ يوم مزيان ان شاء الله. اليوم البنات غادي تشاهدوا معايا في هذا الفيديو ولاول مره غادي تشاهدوا معايا وصفه مفيده جدا لعلاج نزلات لعلاج نزلات البرد والزكام والسعال الجاف. كيف ما كتشوفوا معايا البنات في المقادير، عندي هنايا ملعقه صغيره من العسل الحر. الا ما كانش البنات العسل الحر يمكن الاستغناء عنه. وعندنا هنايا شويه ديال ملعقه صغيره ديال القرفه المطحونه. وعندي هنايا ملعقه صغيره ديال الخرقوم البنات. المهم البنات ندوزو المزج ديالهم. بعد ما مزجتهم البنات راه كنضيفو قبل ما نضيفو المقادير كنضيفو الماء المغلي البنات كنضيفوه هو الاول، عاد باش كنضيفو الخرقوم والعسل الحر والقرفه، ومن بعد كنمزجوهم مزيان البنات. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش العسل الحر كما قلت قبل، راه يمكن الاستغناء عنه. يمكن غير ديري القرفه والخرقوم، يمكن غير ديرهم بجوجهم مع الماء الدافئ طبعا. المهم البنات كيف ما كتعرفوا القرفه راه كتعمل على كتسخن وهي مضاده للجراثيم والفيروسات طبعا. والعسل راه مفيد، العسل الحر مفيد كذلك البنات. وبالنسبه للبنات بالنسبه للكبار فنجان صباحا وفنجانا مساء، وبالنسبه للصغار ملعقه كبيره صباحا وملعقه كبيره مساء. وراه البنات المداومه عليها، خصكم تداوموا على هذه الوصفه، راه كتقوم للمناعه وتفتح الامراض خاصه في فصل الشتاء، وخاصه عند الاطفال البنات في هذا فصل الشتاء كيكون عندهم البرد والسعال والزكام. المهم البنات بعد ما كنجزوهم مزيان كنزدو عليها لمده 10 دقائق البنات، مده 10 دقائق البنات. بعد ما كنزدو عليها لمده 10 دقائق المهم صافي خصكم تداوموا عليها كما قلت قبل. ملعقه كبيره صباحا ومساء للصغار، وفنجان كبير فنجان للكبار صباحا ومساء. ومهم تخليوه 10 دقائق. هذه هي الوصفه ديال اليوم، ونتمنى تعجبكم بزاف. هذه الوصفه لعلاج نزلات البرد والزكام، وان شاء الله غادي خصكم غير تداوموا عليها، ان شاء الله غتشوفوا النتيجه، ثقوا بيا. المهم البنات غتعجبكم النتيجه طبعا، والشفاء لكل مريض ان شاء الله ولكل طفل. المهم البنات قبل ما نسد الفيديو غادي نوريكم واحد الوصفه جربتها قبل. هذه قشور الرمان البنات، هذه قشور الرمان. المهم البنات الا بغيتوا قولوا لي في التعليق الا بغيتوا نشارك معكم هاد الوصفه ديال الرمان. هذا راه ماء ديال الرمان. هاد الوصفه البنات يعني مفيده للشعر، مثلا اللي عندها شعر ابيض في الشعر ديالها داوم عليها ان شاء الله غادي تبدل اللون ديال الشعر ديالها. المهم الا بغيتوا نشاركها معكم في لي فيديو، يعني هاد الوصفه راه فعاله البنات وراه زوينه. المهم الا بغيتوا نشاركها معكم قولوها لي في التعاليق. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، ونتمنى يعجبكم بزاف. ولا عجبكم البنات ما تنساوش اللايك والاشتراك في القناه. ولا كنتي اول مره كتشتركي ولا كنتي اول مره كتشوفيني فما تنسايش ضغطي على الجرس لكي يصلك كل جديد. والله كتاب البنات دعمونا البنات، راه محتاجه للدعم ديالكم، وقولوا لي شي كومونتير في التحت. والسلام عليكم، كنبغيكم بزاف. الى فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه، خليكم في امان الله.